Je me sens en 1949. Je n'étais pas né en 49, mais je me sens dans cette situation-là. Quelle est l'identité originelle des Algériens? En 56, ils ont été condamnés à mort par le congrès de la Soumam. Bennaï Ali a été exécuté. Aujourd'hui, Messali Haj, il n'a pas été d'accord que les Algériens prennent les armes contre la France. À la limite, ça se comprend. Mais lorsque ses frères ont décidé de prendre les armes en 54, en 56, ils ont monté en son nom une armée contre la LN. Donc, c'est ce qu'on peut considérer comme un traître. Aujourd'hui, il est réhabilité. Bennaï Ali n'est pas réhabilité. Est-ce qu'on peut débattre de ça aujourd'hui? Tout le monde dit que ce n'est pas le moment. C'est pour ça que je me sens en 1949. C'est le moment. Et sinon, ça va être la vraie rupture. Le bled hadith tqsem. Lorsque vous évoquez 49, ne tombons pas également dans une lecture historique sélective. Qu'est-ce qui s'est passé en 49? Vous pensez qu'il y a eu réellement une crise berbériste? Vous pensez... Non, ça n'est pas une crise identitaire, c'est une crise de pouvoir. Ma question est la suivante. Les forces politiques de Kabylie, dans leur diversité et leur pluralité, s'accordent sur la solution fédérale pour l'Algérie. Nous parlons de fédéralisme, de régionalisation, d'autonomie, voire d'indépendance. Quelle est votre position sur le fédéralisme comme mode et pratique de sortie de crise? Les forces politiques de Kabylie, j'aime pas ce concept. C'est quoi les forces politiques de Kabylie? Oui, حسب روحك في بوركينا فاسو، حسب روحك في غواتيمالا، ما كانش هذه حكايه لي فورس بوليتيك دو لا كابيلي. تسلم السيدي فضيل بومالا تزداويث لونيفرسيتي نفقايث عبد الرحمن ميرع يسقساتي دقمثنا فتح بوهميلا يناياس وقضاغ كلحم اكنيغ كلخم 1949 يسقساتي يفكاز دي ليكزومبل لا كريز بربريست اركازاكي إمي قارن بومالا يرايا ساديناس لا كريز بربريستاكي ورث اللي ورث اكزيستي وريستعرف بناي وعلي نسوي ثماس يناياس لافير نل بوفوار ماشي ذكر نايط تسلاماس داغون ميتي دي سقساك مثنوغ رشيد البصير يسقساثيد في الفيدراليزم إنوياس الجزائريناك حملن الفيدراليزم بغانا ذا الحوناك ذا الفيدراليزم إناس أشي الضنيض في ليدياكي أشو تخميم فياكي يتشاث ذا الماكلة يا الرياسد يتشاثو سيجي ورا كيني يونيكلان ذنك أياكي طرغاس خسر يسغلاس دوال ذين سداوي ثنفقايث إناس أندثنا وذي مانيك ما إلا البوركينا فاسو ما إلا وزري غارا D'ailleurs, مثلا remarqué, os de répondre même pas la question ياكي وسيف كارا القدر tout simplement الناس والصيدرة الدروة أدهضر ذاك فياكي أيات مدن إمذنا مية أتوالد خريسكيس نار دفير وزميرنا راه ميم با ديار نظار نصن داخل ثمور ثقفايليث أخاطرش ثقفايليث ثلاث ساعة القدر ثقفايليث ثلاث ساعة ثفنتازيث تصدر أرثمور ثقفايليث أكن أتنخرض بناي وعلي ودت تصدر أرثمور ثقفايليث أغد الصغليظ أمسلاي أمذناكي غايثمثن ذوين إديوغالن والسناكي أرثيزيوزو كمثنا سليم شايت ذوين يزران إميكوكي أذ يدم أناي أمازيغ يلا يون المانيفيستون يونو كويذاكي ديفران أذدون السني الجمعة يروح دغورس سوا نايا مازيغ إنا يسافوذي البومالا أخت ضمض أناياكي يوغي أثيدم وإذا كي لاني ذاس دايور الناس أمك تبغيض أثيدم تبغيض يوغال الحبس على ويزمير أثيدم دونك هركزاكي يوغا ثيدم أنايا مازيغ التصيم ذنون لكن يدي الناس اللي مشايط فغن سكي الكاريني عند يقلا وكي يضرد زات لوتيل بلوى اكتيزيوزو يلحى وكارياكي الحنا رزات دونك هركزاكي يوغا يدم أنايا مازيغ يمد بضون أرثما التونال ثيزيوزو يروح يون غروس سواناي أمازيغ يمد يبضار غروس بومالا يشنطوطف جناي الجزائري يوغي أذي دم أناي
امازيغ. ياكي يضرد كني سقارن اون كالك سكوند بالك 2 3 سكوند تاع لاكسيون ياكي مي ما تخزر ذا فيديو تاكي اكني يقوم الحال الضفاض فليك بوماليا جامي يدم اناي امازيغ يسار سافوسي سكانا يا دزايري يشونطو تفسكياس ميدي نبض ونايا مازيغ يسرحي كلش يكمل افريديس طاسو يمذنن وساند الدنغن اسينين يسليم الشايوت كشينيت سكاد فوض كشينيت ثني ضد الكتاب اياث مثلا سليم شايوت ذيوني قلان يتوسن طاس ستيدت ذرقازي قلان يلحو في نصح ذيوني قلان يخضعك في خنانسين يتمثل أغفنا مقران ماتشي ما إلا فضيل بوملا وريار في ذرا أنايا مزيغ نكنيسي قبيليا ونحوج راكا تنظرير فديث أغفن أميكي مذان نميا إقلان ذي عذاون ثقفيليث نوغ ثقفيليث ماتشي بوسانا نضلي يمد شفان تناغ ثقفيليث بوملا ذوين يقلحون أكذب النبي ذي عذاون إمنزويا انثقفيليث ورسعينا راه امكان نسن قثيزي وزو ناك فكايوث ناك توفيرت ني غندا نايض قثمورث ثقفيليث بوملا يوثد كريس قاسنا يا ذفير قوسن فارن ثمور ثقفيليث قمتنا حسنة عمر وعلي يا الرئيس دويل ورثاقي يغد خلق فرنسا إمي قارن الجزائر ماتشي كان ذاك ذوذ أمازيغ أقبايلي أكذو كذو عرب إقلانزيس لانزيس أطاس يقذوذن الجزائر تخلقيتي فرنسا أكتوبر 1839 إلى وانني ثمور الثقفيليث ثلاثيليث ثمور الثقفيليث ثرنت فرنسا الجزائر 1857 ذينا إنوغني قفايليان قطاس يدسن سداو العناية فاضمان سومر ثمور الثقفيليث ثغلي قيمنغي نيش الرضا لا باتاي نيشاريضا في مراد في مهرسانين زيكني ام فرنسا اكذا الانجليز اسمي يدخل قنت ثلثا نثمورا وقذر نترا اين يعنان اذا لسان اك تمسلايين سميت كالا لانديبوندونس ثموراياكي الجزائر التين يقوثن اكنات تار ثمورث التعارف يقدو مازيغان كل يوم يروح ذي ثماس الساقي كل يوم مكيكيا لاني يقبايليا يشاويا يمزافيا يترقيا الجزائر الساقي تمور ثمهرسان اقشيش مزيان يكسان 6 سنين ينوم يتمسلاي تقبايليث قوخام اضياو ذا لاكول السلمذن تمسلايث ثفرانيث ستقزولت السلمذن ثعرف يثمرثيك وتزمير ضرا تزرا تيليزرين على التلفزيون ستمسلايثيك ستقفايليث بوليس كدي تمسلاي ستعرف فهم دراش كدي قار تروح دار التريبيونال الجوج كدي هدر ستعرف اقفايليل كواغضيس ساكي تسوارون ستعرف ستروميث زمرض ما مادا في الانجليزي تدخل ما الا تقفايليث ولاش ذي ثمورثيك وتصل ضرا يمضبرن ثمورث تمسلاين ستمسلايثيك تمسلاين كاستعرف ونسلي ورا يمضبرن ثمورث الجزائر يبواس مسلاين ستقبايليث يوكدود اطاس يخدم وذافو الجزائري امهرسان كان ذي كاس زريعه وقفايلي سيدوني ثقي ياكي ماشي ذا الحاجه يديو سان بارازار ياكي ذاين بريبارين ذاين سقداشن ذاين سوجاذن سرسناس دين فايدروت افريديسيون جار ايفغان اذ مسحان اذ كسن اذ سنقرن ثقفايليث اذ السيس اك تمسلايثيس ثيموننت نثمور ثقفايليث والدوسارة كان يثمح قرانيث نثمور الجزائر ثيموننت نثمور ثقفايليث ثلاق مزروي ثمور ثقفايليث سيزيك ثلا تيلليث اكاليسي لا ذكال يقبايليا ويلا ذكال يتزايريان ثيموننتاكي يبيد كان يبواس ادسيول الغرس يقبايليا اين يقدران كتفسود ثافركانت 2001 إن مزيان يقموثن يقغلين يقريف السنو ذافو الجزائريين يسعجلن السيول ارثيموننت اطاس يقذوذن ذق مضال الساقين يقساولن ارث لينسن لي كاتالون لي كورد اكذوذ ليكوس هكذا واطاس يقذوذن النايط تقفايليث تيللي تقفايليث التايري تقفايليث سي دي فالور اي دي برانسيب يونيفرسيل تقفايليث وزكا اتفد في مسلايث في مزروي
في يدلس في تودارت أكد ويد يدرن في تقبيليت. نقلق نبدا فيكلي أرض فيها وخرولاش أم السوق لا يتسنرني نغل الغرس